هي الحامل تصوم ولا تفطر؟ ده سؤال بنواجهه كل رمضان. معاكم دكتورة دعاء صلاح، أستاذ أمراض النساء والتوليد، كلية الطب، القصر العيني. الحقيقة أنا بقول لك لو أنت قادرة تصومي صومي، مفيش أي مشكلة في الصيام على الطفل، مش بيأثر على البيبي. ولكن الحمل وهن وتعب، فلو أنت مش قادرة تصومي تفطري. إن الله يحب أن تؤتى رخصة كما يحب أن تؤتى عزائم. ولكن في ناس إحنا بننصحها إنها يفضل إنها تفطر في رمضان. مين الناس دي؟ الحامل اللي في اكتر من جنين، يعني لو توأم او اكتر يفضل انها تفطر في رمضان وتعوض بعد كده. الحامل اللي عندها امراض مزمنه سابقه، عندها مشاكل في الكلى من قبل كده، مشاكل في الكبد قبل كده وهي حامل دلوقتي، فيفضل انها كمان تفطر. الحامل اللي عندها امراض مصاحبه للحمل، يعني جالها ضغط حمل، سكر حمل، اي مشاكل مصاحبه للحمل، التهابات في مجرى البول، انيميا شديده، كل دول يفضل ان هم يفطروا في رمضان ويعوضوا بعد كده، لان هيبقى الحمل على الجسم كتير، التعب هيبقى كتير في رمضان، والصيام هيبقى تعب بالنسبه لها زياده. طيب اللي هتيجي معانا في رمضان، السيده الحامل اللي هتصوم في رمضان تعمل ايه عشان تقلل احساسها بتعب الصيام في فتره رمضان؟ الحقيقه مع الفطار هنعمل 3 حاجات، ومع السحور كمان 3 حاجات. مع الفطار اول حاجه ما تفطريش مره واحده، يعني دايما افطري الاول على تمر او على شويه عصير او حاجه، وبعدها بنص ساعه ولا بساعه خدي مثلا شويه شوربه، اكله خفيفه برضو تاني، وبعدين بعد ساعه كمان ممكن تاكلي الوجبه الرئيسيه بتاعتك او الوجبه الاساسيه بتاعتك. ما بين الفطار والسحور كلي معظم الوقت، بس قسميه على فترات، يعني ما تاكليش مره واحده، وفي نفس الوقت استفيدي من الوقت ده انك تقسمي الوجبات فيه. الحاجة التانية شرب المية كتير، لازم تعوضي المية اللي انت طول النهار ما شربتهاش في الفترة ما بين الصيام، ما بين الفطور والسحور، فكل المية ما شربناهاش نحاول ان احنا نعوضها. الحاجة الأخيرة هي ان تجنبي الأكلات اللي فيها سكريات كتير، والأكلات اللي تبقى مجهدة على المعدة، حاجات تحمير وزيت وسمنة، ناكل أكلات خفيفة عشان المعدة ما تبقاش مستحملة ان انا أتقل عليها كمان في الأكل. اعمل ايه في السحور؟ زي ما اتفقنا انا في السحور لازم اخر السحور على قد ما اقدر، دي اول حاجه، يعني احاول على قد ما اقدر اخلي السحور متاخر. تاني حاجه اعتمد في السحور على الحاجات اللي ما فيهاش سكريات عاليه، واللي بنسميها الكومبلكس كاربوهيدراتس او الكربوهيدرات المعقده، اللي هي بتاخد وقت طويل عقبال ما تتحلل وتعلي نسبه السكر في الدم، مش اللي بتدينا نسبه عاليه للسكر في الدم مره واحده، زي البقوليات بانواعها، الفول، البليله، زي كده. الحاجة الأخيرة كمان إن إحنا في السحور ناخد وجبات أو ناخد أكلات فيها نسبة مية عالية، زي الزبادي، زي الخيار، عشان ده بيبقى فيه مخزون عالي من المية فيساعدنا في فترة الصيام بعد كده. تابعونا على صفحتنا على الفيسبوك وعلى الانستجرام وعلى القناة بتاعتنا على اليوتيوب، اعملوا سبسكرايب ودوسوا على علامة الجرس عشان توصلكم الفيديوهات الجديدة اللي إحنا بننزلها. سلام عليكم.